تعبانة وهلكانة، أخلاق تعملي غدا. جبتلك وصفة كتير سهلة طيبة كتير كتير كتير. وانت ابو قرش عم تحضرني، حابب تعمل طبخة لملتك وتاخد أجر وثواب. تقلي المروة وما ألك خلاق. جبتلك طبخة بتناسبك. منقشر البطاطا، منقشرها قطع دوائر، مسكون بقلب الصينية. نرجع نشكل الكفتة ما انتو تحبوا تشكلوها، نحطهم فوق البطاطا. نرجع نخلط الفليفلة شكل دوائر. كمان نعمل بندورة دوائر، نحط فوقن شرحات البصل. وهلأ بنجي عالصوص. حطينا دبس رمان ومية البندورة، ملح وفلفل وشوية ماجي، نغطيهم، نحط على نار ليسة. اعملها لمرتك، وإذا إلك حيل صور لي إياها. إيه أو فرحة أبو كلش بهالوصفة.